يصادف ذكرى ولادة بنتي. اليوم كملت أسبوعين. أول شيء أحب أقوله شكرا جميعا على كل المسجات والمباركات والتهنئات. والله الدعاء اللي ما فارق لساني من يوم ما ولدت هو الله يرزق كل محروم، لأنه صدق أجمل شعور بالدنيا. اليوم كمان قاعد نحتفل في my baby welcoming reception. So I can't wait to see all my friends in Dubai and for them to meet baby Luna. One more thing، من لا يشكر الناس لا يشكر الله. أحب أشكر المستشفى الأمريكي في دبي، ما قصروا، من الماركتينج تيم حياة، من السي او، من شيف نيكولا، كل أحد صدق ما قصروا. they made my daughter's ولادتي لبنتي واحدة من أفضل التجارب في حياتي كلها، من الميدوايفز، من دكتورة التخدير، كل أحد. Thank you so much American Hospital of Dubai. طبعا theme البيبي reception is a Roman goddess، لأن لونا أصلا اسم لأحد آلهة الرومان ويعني القمر. Thank you so much Ashk Catering for this beautiful set. وهذه البسطيلة المغربية. بس أنا دايما بقول ما حدا بيعرف. Congrats on the amazing show. I'm so proud of you. Thank you so much. طبعا احنا وراها انها تكون معانا من الاول كانت تتذكري، وبعدين الحمد لله يعني you got a better gift اللي هي your daughter. الله يخليها ويحفظها لك. and most beautiful mother ever. ما شاء الله، الله يحميكي شكرا حبيبتي. ويحمي لك عائلتك واسرتك الجميله. عندلي براسي إيز العيش بريك خليك ناسي، عندلي براسي إيز العيش بريك خليك ناسي، خليك ناسي. إنساي إنساي اللي شنهار عرفتيني إنساي. يلا باي باي.
وين يا جماعة؟ مع روان. يا هلا، الحمد لله على السلامة. وين البيبي الكيوت؟ تعبان ونايمة فوق. اوكي يلا نومة هانئة لأطفالكم. شوفوا يا جماعة. مبروك. منورة، ألف مبروك. حبيبي الله يبارك فيك. يا هلا، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. وين البيبي الكيوت؟ تعبان ونايمة فوق. اوكي يلا نومة هانئة لأطفالكم. شوفوا مبروك. شو هالإطلالة الحلوة. I miss you so much. والله وإحنا كمان. هنا بنت روان. بالك I love you. منورة بتاخدي العقل. I love you. Thank you so much. شوفوا لي هذه الأم الجميلة، أم لونها الغزالة. الله يحفظك. شوفيها عروسة إن شاء الله. غزالة بحالك يا رب حبيبتي. Oh my god, what a beautiful setup. I love it. Pretty. ألف مبروك. Welcome to the club.